طلعهن، ذن الافلام طلعهن. ابو حديد ابو حديد الله حيوه، ولو الله لا ينطل وزعهن، ذن الافلام طلعهن. ما صار ونشوف النسوان ايش طمعهن، لا ما ندور حرية. ونشوف النسوان ايش طمعهن، لا ما ندور حرية. اكيد مؤسسة الوسام. اسمع عنوانه على التصوير على اليوتيوب، حمود البدراني ابو رشا. يا حبيبي يا حمودي. والامشي وادور بالشارع، وين انت يا طول الفارع مسكين. اهو والامشي وادور بالشارع، وين انت يا طول الفارع بعد. ولو يمكن المسلسل طالع، الشمس وتعب رجلي. ولو يمكن المسلسل طالع، الشمس وتعب رجلي. صار بعيوني. حمود بن البدراني مؤسسته تبغى الأولى بعد. وأنا عارف صفان جبوري أبا الله يحب هالدولة بعد بعد. ولو حمود بن البدراني مؤسسة تبقى الأولى. العيون مؤسسة الوسام. إيه أنا عارف صفان جبوري أبا الله يحب هالدولة بعد. ما صار ولو امشي واشر بيدي، وماكو بنت تصد علي. العيون هدولة هدولة الغالية. ابو حديد ابو حديد هدولة الغالية هدولة الغالية. احمد العايد فوزي النمرود، حميد العايد هو بالدوام. حميد العايد حميد العايد القيمة الثقيلة. الله الله. ايه هي شيرو هي. واسمعوني يا شباب، ابو حديد احسن حلاق بعد. ما الله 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 الله. واسمعوني يا شباب، ابو حديد احسن حلاق، مثله ما شفت عيني والله يا عالم بكل العراق. ابو عرب العنزي يعني فاطم غالي، يعني فرسان جمهور. تسلم على التحية يا ابو حديد. يعني مسؤول الابراج، وتحية خاصة ولعيون ابو حديد الغالي، ابو حديد الحلاق، عبود الهلالي، صهيب غيابه، علاو الحلاق على الراس، علاو الحلاق، عبود الهلالي، عبود الهلالي. يا ابو حديد الغالي وانا اعرف احسن حلاق.